ذوقها الناقد العربي أيضا. اهلا بحضراتكم من جديد مشاهدينا. طبعا زي ما حضراتكم عرفتم في اول فقره، موضوعنا عن الكتاب العرب الذين يكتبون بلغات اجنبيه، ومساله عدى عليها اكثر من 100 عام طبعا الى الان، تاثرا بالاحتلال الفرنسي ربما، او الاحتلال الانجليزي للمنطقه المنطقه العربيه، سواء في المغرب العربي او المشرق العربي، او اسباب اخرى زي الهجره إلى الخارج في أمريكا اللاتينية وأمريكا الشمالية. طبعا المنطقة العربية أرسلت عديد من الأسر والعائلات، منهم كتاب برزوا وانتشروا وكتبوا باللغات التي هاجروا إليها. في هذه الفقرة يعني مستمرين مع حضراتكم ونفس موضوعنا. برحب بضيوفي الأعزاء أستاذ فراس نعناع الفنان السوري. ازيك يا استاذ؟ الحمد لله على السلامه. شكرا. اهلا بيك. مساء الخير ليك وللمشاهدين. وكذلك دكتور رياض الاسماعيلي الاكاديمي والاعلامي من العراق. مرحبا يا دكتور، الحمد لله على السلامه. شكرا جزيلا. اهلا بيك. اهلا. شكرا جزيلا. طيب. يعني في البدايه كده عايز ابدا مع حضرتك استاذ فراس. يعني كنا بنتكلم قبل ما نبدا دلوقتي، حضرتك فنان ممثل ومخرج. موضوعنا النهارده عن الأدباء العرب الذين كتبوا باللغات الأجنبية. بعيون فنان شايف ازاي هؤلاء الأدباء إلى أي مدى قدروا ان هم يحققوا نجاحات حقيقية في تلك البلاد الأجنبية على وجه الخصوص؟ بداية شكرا لك وشكرا لزميلك. الحقيقة الموضوع شائك، وأنا دائما بحب أرجع للتاريخ، لأنه إذا نحن ما بنفهم تاريخ ما بنفهم آلية الوصول إلى كيف أبدع هؤلاء العرب في غير بيئتهم أو غير محيطهم. الحقيقة عند دخول الإسلام إلى بلاد الشام كان السكان السوريين يتكلمون السريانية، والطبقة النبيلة تتكلم اليونانية كلغة رسمية. واستمر التدوين بالسريانية إلى عهد هشام بن عبد الملك حوالي 80 هجرية. كان التدوين باللغة السريانية المحكية السورية المشتقة من الآرامية، لغة السيد المسيح. عند ازدهار الدولة الإسلامية وفتوحاتها الكثيرة توضطت دعائم الدولة الأموية فاهتمت بالفتوحات. انتهت الدولة الأموية حوالي 102 هجري، أتت الدولة العباسية. بعد هذا الفتح الكبير وقدوم الدولة العباسية احتياجات الدولة أصبحت أكبر للداخل والخارج. فعلى وجه التحديد بعد هارون الرشيد ولده المأمون طلب من السريان في عموم بلاد الشام ترجمة اليونانية أفلاطون وأرسطو وكل علوم الحياة الحديثة ونقلها كحاجة ملحة مثل الغذاء والهواء وإلى آخره. وظهرت تيارات عديدة في حكم الدولة العباسية. كان لابد من إيجاد فكر جديد كي يتواتر مع الحركات الموجودة على الساحة. أنا عم أقول هذا الكلام لنصل لنتيجة كيف أبدع الأدباء العرب أو المفكرين أو الفيزيائيين الكيميائيين، لأنه القائمة تطول. فعندما ترجم هؤلاء اليونانية إلى العربية، وكانت علم رائج مثل التكنولوجيا الآن، أيضا نقلوا اللغة العربية إلى اللغة الأخرى وهي اليونانية. أو عندما كانت أوروبا تبحر في عالم من الظلمات، فنقلوا الأدب العربي، الفلسفة، الأدب يعني الآداب الأخرى من فيزياء وكيمياء وإلى آخره. نلاحظ هذا التأثر الجلي والواضح في مؤلف عظيم هو لدانتي الكوميديا الإلهية، وتأثره برسالة الغفران مثلا، أو بقصة الإسراء والمعراج الموجودة في القرآن الكريم.
بس موجودة هي الإسراء والمعراج يعني دانتي في الكوميديا الإلهية نعم هو مر بالسبع مراحل، ولكن يعني في الجحيم يعني كدراسات حديثة آه. كدراسات حديثة تقول تأثر دانتي ان هو يعني نفس التأثر كيف نقل العرب، وكان هناك نساخ وخطاطون ينسخون كتجارة هي رابحة. كانت مثل نحن كان عندنا صقلية مثلا حكموها العرب 300 سنة، أو الجنوب أو كل الأندلس، وكان التجار ينقلون مع بضائعهم المخطوطات والكتب وإلى آخره. فأثر هذا السلوك على أقاليم كثيرة عندما لم تكن إيطاليا مثلا موحدة، تأثر دانتي عبر الشعراء الجوالين آنذاك اللي بيقولوا لهم بالطلياني تربانتو أو المأخوذة من الطرب على جل الثقافة الأوروبية. إذا نظرنا للكيمياء مثلا، ابن يزيد خالد مثلا تنحى عن الحكم وأراد أن يصبح عالما، وطلب من مدرسة الإسكندرية ترجمة بعض الكتب عن اليونانية إلى العربية والقبطية أيضا لكي يبدع في مجال الكيمياء. لذلك نلاحظ أن هناك كانت أكثر من 6 مدارس لنقل اللغة اليونانية إلى العربية والعكس. أولا مدرسة الرها، مدرسة نصيبين، مدرسة قنصرين، مدرسة الإسكندرية التي هي أم أفلاطون. فكل هؤلاء ساهموا في نقل ونشر الوعي الجمعي للأمم الأخرى، ونقلوا أيضا اللغات الأخرى لنا. يعني نقدر نستشف من كلام حضرتك ان النجاحات التي استطاع هؤلاء الكتاب العرب الذين كتبوا بلغات أخرى أن يحققوها، نقدر نقول ان ده يعني ليه سببين رئيسيين. السبب الأول وهو أن في وعي جمعي عند البلدان الأخرى ان حال لسان العربي. كيف أراد المأمون أن في إحدى معاركه مثلا مع أحد ملوك الروم قال له هدني خلاص خسرت، قال له لا بشرط تعطيني الكتب. وحصل أيضا مع ملك قبرص، المأمون هو أحد من اشتهر باهتمامه بالترجمة، عمل بيت الحكمة مثلا بيت الحكمة. فنلاحظ أن هذه المدارس كانت بعض المدارس تهتم باللاهوت، تهتم بالفيزياء، تهتم بالكيمياء، تهتم بكل صنوف العلوم آنذاك، ونقلوها ونقلوا العلم الموجود آنذاك. مثلا نجد اتفضل اسمح لي استاذ فراس، يعني لتمرير الحوار والمشاركة، يعني وقوفا عند هذا الحد من السرد، نقلا إلى منطقة العراق، وهي ليست ببعيدة عن بالتأكيد منطقة سوريا، حدود فاصلة. هل كانت البدايات شبيهة بمثل هذه البدايات في سوريا السوريانية الأصل والأرامية فيما بعد ثم العربية وما إلى ذلك، وبداية الترجمات ونقل العلوم اليونانية؟ هل حدث مثل ذلك في المنطقة العراقية وكانت بداية للتعرف على الغرب ومحاولة الكتابة بلغاتهم؟ شكرا جزيلا أستاذ أحمد، وشكرا جزيلا أستاذ محمد، وهذه يعني الاستضافة الرائعة للحديث عن الأدب والفكر العربي والترجمات واللغة بشكل عام. قبل الدخول في هذه الجزئية، أنا أعتقد موضوعة اللغة وموضوعة الترجمة ثنائية لا يمكن الفصل بين هذه الثنائية الرائعة. اللغة بالمفهوم العام هي جسر التواصل ما بين الشعوب أولا، وطريقة للتعبير، وهي جزء من التواصل الحيوي اللي به حيوية وبتفاعل عام. هي ليست ترجمة حرفية للنص الأدبي، وإنما ما وراء هذا النص روح اللغة، وأعتقد هي موجودة في اللغة الأم أو في اللغة البديلة، وأيضا في الترجمة. والترجمة هي جنود، طبعا المترجمين جنود مجهولين ينقلون لنا هذه الأفكار وهذه الآداب وهذه العلوم من شعوب أخرى، ولكن يعني لا يقلون أهمية عن كاتب النص نفسه. أما موضوعة اللغة والكتابة في اللغة الأم أو الكتابة في اللغة البديلة، وبغداد يعني حاضرة فكرية، وكما أشار الأستاذ فراس في زمن المأمون وفي زمن هارون الرشيد انتشرت الترجمة ويعني مدارس الفكر العربي، وأيضا تبادل الفكر
اليوناني والإغريقي ويعني الترجمة الروماني. بشكل عام يعني. أي طبعا هي كانت مركز إشعاع عربي، خاصة في زمن المأمون، ترجمات و يعني استقطب كل العلماء الموجودين في ذي الفترة. ولكن أنا أتحدث عن عصر النهضة العربية اللي هي تمتد أكثر من قرن ونصف، اللي بعد الاستعمار التركي الكبير للمنطقة العربية، والكتابة أصبحت في اللغة العثمانية، والخروج من هذه الظلامية التركية، وجاء استعمار آخر. كانت تهم كثيرة إلى الكتاب بأنه يكتبون في لغة المستعمر. أنا أعتقد لا، هي الدخول إلى عالم آخر ومخاطبة العقول الأخرى من خلال الترجمات المشتركة. وبرز في هذا المجال كتاب كثيرين من المنطقة العربية، وخاصة من منطقة العراق ومنطقة سوريا، وأخيرا المغرب العربي الذين يعني كتبوا بالفرنسية. وأعتقد هي انتقالة فكرية رائعة أنه الإنسان يكتب بلغة غيره. أولا أنه يضيف إلى هذه اللغة جمالية أخرى، واللغة تعتمد على اثنين: هي الموضوعة والجمال في اللغة في الصياغات. والصياغة لا يمكن أن تكون إن لم يكن هناك وراءها عقل مقتدر في صياغة هذه اللغة وموحيات هذه اللغة وروح هذه اللغة. هي ليست نقل حرفي. قطع كلام حضرتك دكتور رياض. نعم. يعني بس عايز أتوقف ثانية عند الجزئية دي. نعم. يعني هنقول كده بشكل عام بدون الخوض في أي تفاصيل، من وجهة نظر حضرتك أن الكتابة بلغات أجنبية كاللغة نعم. الفرنسية أولا واللغة الإنجليزية ثانيا، نعم. هو بمثابة مواجهة للهيمنة الغربية في المجتمعات العربية، أما بسبب أن هذا هو الانفتاح مثلا الناتج عن العولمة أو الناتج عن أن هي الآن تلك اللغات الأجنبية هي المسيطرة، هي المقروءة أكثر، وهي إذا زي ما يعني تحدثنا في أول فقرة، إذا أردت أن تحقق الشهرة، إذا أردت أن تحقق النجاح، فعليك أن تتحدث باللغة العالمية. فعلا هو كانت التهمة سابقا أنه الذي يكتب في لغة أخرى باعتبار هيمنة الاستعمار على هذه اللغة ومحاولة المجاملة والتقرب إلى المستعمر. ولكن أنا بوجهة نظري لا، بالعكس، هي الانتصار على ذاتها جانب، والجانب الآخر أنا أعتقد أنه الكتابة في لغة أخرى تعطيك حرية أكبر من اللغة العربية رغم جمالية اللغة العربية، ولكن من داخلها فيها إرهاب من خلال الموضوعات التي تحاك ضمن هذه اللغة، باعتبار أكو منظومة مجتمعية لا تسمح لك بالغور والدخول إلى عوالم أخرى من خلال كتابة المواضيع التي يكتبها البعض بلغات أخرى. تمام. نعم. يعني دكتور رياض، والسؤال للأستاذ فراس، يعني وإذا أردت يعني أن تكمل ما بدأته يعني سردا مرورا ووصولا إلى العصر الحديث والكتابات الجديدة من الكتاب العرب الذين يكتبون بلغات أجنبية. لكن السؤال الشخصي جدا، يعني كل المحاولات يعني تأتي من العرب على مر العصور، محاولة للوصول إلى العقل الغربي ومعالجة بعض القضايا وإظهار بعض الخفايا وفرض بعض الحضارة والثقافة. في المقابل يعني لا يهتم المبدع أو الكاتب الفرنسي أو الإنجليزي أو الياباني أو الصيني أن يكتب بلغة العرب حتى يوصل حضارته كما نريد أو نفعل نحن. يعني دائما العرب هم من في هذا المجال من يحاولون الوصول إلى العقلية والذهنية الغربية. هل ده صحيح؟ الحقيقة أنا عملت المراجعة التاريخية السريعة في عجالة حتى أوصل للنتيجة هاي. عندما كان العرب سباقين وكانت أوروبا في بحر الظلمات، أثر كما قلت في المكون الجمعي للعقل البشري العام. فاليوم وكانت العربية هي السائدة، خلينا نسميها امبراطورية تمتد من الهند إلى السند إلى الأندلس. فهذه المساحات الشاسعة تتكلم بلغة واحدة ودين واحد أو تعدد أديان كان موجود، ويجب أن يقول العربي المسلم أنه متسامح مع الثقافات الأخرى ونشر فكره وثقافته لتعم التسامحية والتشاركية التفاعلية ضمن النسيج المجتمعي. الحقيقة في بعض
النقاد بيشوفوا انه زي ما حضرتك بتقول انه الذين يكتبون من اصول عربيه بغير لغتهم هو انسلاخ عن الهويه وضياع الهويه. خلينا ناخذ مثلا الفرانكوفونيا او الفرانكوفونيه كمثال. الفرانكوفونيه او اي فكره تحتاج الى بيئه حاضنه. البيئه الحاضنه تحتاج الى اسره، الى شارع، الى مجتمع اكبر، الى وطن. وهذا الوطن ان كان مستعمر من جهه ما تفرض الشكل الاقتصادي والديني والاجتماعي والثقافي والقانوني وكل شيء، كل هذه المنظومة يعني المركبة بالتأكيد سيخرج عنا من خاصة الجيل الثاني والثالث، سيخرج أناس أو أطفال معزولون تماما عن يتكلمون بدايته. بلغة هذا المستعمر الفرنكوفوني. وإن كانت الفرنكوفونية أنشئت حديثا 20 مارس آذار على ما أعتقد 1970 عفوا ولكن كفكرة عامة للفكر الفرنسي أتت يمكن بأواخر مطلع القرن الثامن عشر مع جغرافي فرنسي، أنه كل المستعمرات الفرنسية التي احتلتها أو كل الناطقين، يمكن اليوم 53 بلد فرانكوفوني بما فيهم الجزر، رغم أنه بعض البلدان طلع المستعمر الفرنسي من بلادهم كبلجيكا ومقاطعة لوكسمبورغ وكيبك في كندا مثلا، ولكن ما زالوا فرانكوفوني. نجد مثال كبير جدا في لبنان الحديث اليوم، هي دولة فرانكوفونية المغرب العربي. أهداف المنظمة الفرانكوفونية ماذا؟ هل هي ما زالت تبث الفكر الاستعماري أم شأن ثقافي أو شأن اجتماعي أو شأن تطوير للمجتمعات؟ إذا كان كما فعل العرب الأولون عندما في الدولة العباسية مثلا أو الأموية ببدايتها ترجموا اليونانية للعربية، فأهلا وسهلا بالفرانكوفونية وبالأنجلوكانية وبالهندية. لم نكن نقرأ الشهمانة مثلا الهندية لولا ترجم هذا الأدب الجميل. فنحن نعتقد أن أي منتج إبداعي يساهم في فائدة المجتمعات العربية الواسعة سواء كانت بالإنجليزية أو بالفرنسية أو بالإسبانية أهلا وسهلا بهم. نلاحظ مثلا تجربة خليل جبران الذي كان يقبع جبل لبنان التابع لسوريا تحت متصرفية الحكم العثماني وقتها. هاجر جبران مع أمه وأختيه إلى أمريكا إلى بوسطن وهو صغير، دخل وتعلم الإنجليزية في مكان للاجئين وهو صغير، وتعلم الرسم أيضا في مدرسة أخرى، وقدم عاد ثم مرة ثانية إلى لبنان فكتب بالعربية. يعني نحن بنقول النبي اليوم لجبران الذي إلى الآن كتاب رقم 1 في كل اللغات في العالم وتفوق على شكسبير وأدباء عديدين، يعني أيضا كتب بالعربية وأسس لكن يظل السؤال معلق. يعني نعم جميع من ذهبوا إلى الغرب ثم عادوا، يعني التقطوا الأنفاس وعادوا إلى اللغة العربية وأبدعوا بها وصدروها عن ترجمات أو ما إلى ذلك، لكن العكس لم يحدث إلا نادرا، أن يأتي مستشرق مثلا فيكتب بلغته الأم وليس بالعربية، ثم نترجم نحن استشراقاته وأفكاره بلغة عربية ونقدمها للقارئ العربي. يعني عايز أقول أنه تاريخ التبادل هم نجحوا في أن يصدروا الثقافة مع اللغة في آن واحد، لأنه هو السائد اليوم. السائد في آن واحد، العكس غير صحيح. نحن ربما نصدر بعض الثقافات لكن لم نستطع تصدير اللغة معها. اللي من الكلام دلوقتي إن دائما المسيطر أو اللغة التي تسيطر هي لغة الأقوى. عندما تحدثت قديما حضرتك أنا عشان أوصل اتكلمنا إن في الفترة دي
أوروبا كانت تعيش في بحر الظلمات. نعم. النهضة هي للدول كانت بقايا الإسلامية. اليونان فقط. احنا لماذا لم نسأل أنفسنا عن الأسباب التي أدت إلى هذه الظاهرة؟ احنا الآن دائما نعكز أخطائنا على المستعمر وعلى لغة الأقوى، ولكن أكو أسباب هي جعلت هذه اللغة هي سائدة. هي لغة علم، لغة حرية، عدم قمع. ألم تكن العربية كذلك في 8 قرون نعم. أو 10 قرون؟ هذا ما أردت أن أقوله دكتور. يعني لا، هناك تراجع طب وتقهقر. نسمع من برضه دكتور رياض، يعني رأي حضرتك في جزئية، يعني اتفضل يا دكتور. أستاذ فراس وأستاذ محمد، رأيهم هنا إن دائما كان النجاح بسبب أن هي لغة، ليس مش هنقول عليها لغة المستعمر، ولكن هي لغة النجاح في تلك الفترة. اللغة العربية الخاصة بالدول العربية اللي قدرت ان هي تهيمن على العالم كله من بلاد يعني الهند وحتى اسبانيا. النهارده السيطرة لتلك البلدان الأوروبية او النجاحات موجودة في تلك الأماكن، فبالتالي اللي عايز ينجح هيكتب باللغة الفرنسية. لماذا هيكتب باللغة الإنجليزية. لماذا؟ كي يقرأ. أنا أقول لك الأسباب. احنا أوعزنا الأسباب الاثنين، هي الموضوعة وجمالية اللغة. موضوعة المهمة اللي فيها غرائبية، اللي فيها إدهاش، اللي فيها إبهار، اللي فيها موضوع جديد غير مطروق، وفيها جمالية اللغة. وأيضا الآن دخلت الترويج والانتشار وكيفية الوصول إلى القارئ. يعني أعطيك مثال بسيط، اللي هي الكاتبة الأردنية رنا الحسيني، كتبت كتاب مهم عن جريمة الشرف مثلا على سبيل المثال. يعني الكثيرين، نوال السعداوي كتبت عن قضايا المرأة وحقوق المرأة والحريات العامة والكذا، انتشرت في أوروبا لأنه الموضوع يمتلك نوع من الحرية. أما في المنطقة العربية محدودين في سلطة الرقيب والموروث والدين والعقائد وغيرها من هاي الأسباب. سؤال لحضرتك دكتور رياض. سؤال لحضرتك. نعم. أنا دلوقتي كاتب عربي، أكتب بلغة أجنبية، باللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. هاجرت إلى أوروبا، هاجرت إلى أمريكا وبدأت أكتب هناك، لكن الخلفية الثقافية اللي عندي هي خلفية ثقافية عربية. الكاتب يعني في مقولة بتقول دائما: أنت تكتب ما تقرأ، فمن يقرأ خشبا يكتب خشبا، ومن يقرأ ذهبا يكتب ذهبا. أنا جاي من خلفية ثقافية عربية وبيئة عربية، قريت كتب بالعربي، قريت ثقافة عربية، من الممكن أكون طبعا أنا أفكر بالعربي عربي. هكتب حاجات يعني أو أعمالي كلها تبقى وليدة فكري أنا، وليدة المجتمع اللي أنا جيت منه. حتة هذا الفرق ممكن أو تمثل هي نقطة الشغف لدى القارئ الأوروبي أو القارئ الفرنسي. بالتأكيد. حتة أو الجزئية الحريات دكتور رياض، يعني فيما هنا يعني اللي احنا ممكن هنا نتكلم عنه عادي وما يبقاش عندنا فيه مشكلة في بلدان عربية. لو تحدثت في تلك النقاط أو على أساس أن هو موضوع عادي في إحدى البلدان الأوروبية، من الممكن أن تلاقى برفض شديد جدا ونقد شديد جدا. على سبيل المثال هنرجع كده ل10 أو 20 سنة أو 30 سنة ورا بس شوية. لو أنا كاتب عربي بتكلم فيما يخص مثلا قضايا المرأة، في فرق جامد قوي في آخر 50 سنة مثلا أو آخر 70 سنة في البلدان العربية فيما يتعلق بقضايا المرأة. يعني تغيرت حتى القضايا التي كان يعول عليها بعض الكتاب لتحقيق بعض الشهرة أو المكسب المادي، هذا ما قلته، أو الهروب من الكبت تحول الواقع العربي وسمح ربما الآن بكتابات كانت محظورة من قبل تكتب بالعربية. لماذا لا تكتبها بالعربية؟ والله أنا لا أعتقد، المحظورات لا زالت قائمة. أي فكرة والرقيب موجود. أي فكرة أنا قلت تحتاج إلى منظومة وإلى قاعدة. إذا مثل ما إذا كان هذا هو السبب الوحيد، ولكن ليس هذا السبب الوحيد. الأسباب هي عديدة. مثلا نحن إذا بناخذ تجربة جبران، خليل جبران الذي كان جبل لبنان وسوريا تقبع تحت الاحتلال العثماني، حالة فقر سائدة عند أهل جبران لتحسين وضعه الاقتصادي، والظلم الذي تعيشه البلدان العربية تحت نير الاستعمار العثماني. وهذا ما أكده يا أستاذ في جل مؤلفات جبران
وكيف أنه يكره العثماني ويحث أبناء جلدته وهو حصل يكتب بالفعل. بالإنجليزية أنه يا أبناء جلدتي أنه أنا ما بكره مثلا الإسلام، أنا بكره العثماني، ولا تجعلوا الدين يكون وسيلة وعبرة لكي نتسلق، كما لا نجعل المسيحية فوق قيمنا وأخلاقنا. وأسس كان يناهض النظم المستبدة باسم الدين يعني. بالضبط. وحتى كتاب النبي هو تأملات شرقية ساعد كل العالم وترجم إلى كل اللغات العالمية. يعني احنا شو بدنا أحلى من هيك؟ نحن لما يكون المبدع العربي يكتب بلغة أخرى والمنتج تبعه يترجم إلى كافة اللغات. هلا في مشكلة أخرى مثلا على موضوع الاستشراق اللي كانت جزء أساسي من فلسفة وحياة إدوارد سعيد الفلسطيني المقدسي المولود في ثلاثينيات القرن الماضي ودرس في أمريكا وأخذ الجنسية الأمريكية، ولكنه لم يتخلى عن فلسطينيته وعن فلسطين. وقال مثلا روبرت فيسك أن أكثر شخص أفاد القضية الفلسطينية هو إدوارد سعيد، واتهم الاستشراق بأنه نتاج الاستعمار. يعني إذا بنقرأ بس على مفهوم الاستشراق عند إدوارد سعيد وفكر إدوارد سعيد بنشوف قديش نحن خدمنا وترجمت كل أعماله. استطاع أن يناصر قضاياه المعلقة وهو في بلاد المهجر أو الغربة بالضبط. بشكل عام. ولكن يعني ربما يكون مقبول يا دكتور رياض في من 100 عام ومثال جبران خليل جبران. يعني كان العرب 1 أو 2 أو 3 هم من يذهبوا إلى بلاد الغرب، فكان زي الفاكهة، وكان طلته نادرة جدا، وطريقة التفكير والنقل عبر اللغة نادر جدا، فكان هناك شغف. لكن في 2018 تظل المسألة معلقة بالنسبة لي. يعني نحن نعامل بالمثل أحيانا في الظروف الاقتصادية والسياسية، لماذا لا نعامل بالمثل في الظرف الثقافي؟ يعني هم لهم سطوة الآن بالتكنولوجي والهجوم عليك بمسائل التواصل الاجتماعي وما إلى ذلك. ما هي الحلول لدى العربي حتى يحتفظ بلغته وهويته وثقافته فينقلها فيتأثر الغرب، فيعني نصبح في يوم وليلة يعني نسمع عن 100 تحدثوا العربية حتى تواصلوا مع المنطقة العربية؟ ما فيش. هم احنا بس اللي بنتعلم اللغات، واحنا بس اللي بنحاول نوصل افكارنا. انا اعتقد يعني القدرة على الدخول الى العوالم الاخرى لايصال هويتنا الثقافية من خلال اللغة، اعتقد الموضوع وجمالية النص اللي قلت لك عليه. مظبوط. المواضيع الآن اللي عندنا احنا محدودة، ولكن الآن الجيل المعاصر اللي هاجر إلى أوروبا، يعني أنا أعطيك مثال على الكتاب العراقيين الآن منتشرين في إسبانيا، في فرنسا، في إنجلترا، في اليابان، في غير أمكنة كثيرة، وكتبوا في هذه اللغة. حقيقة كتبوا مواضيع جريئة بها جرأة، وأيضا نقلوا التراث العربي إلى البلدان الأخرى اللي يقيمون فيها، ووصلوا الأدب العربي والأدب العراقي، الأدب المغربي، الأدب المصري، وصلوا كل واحد بلغته، نقل البيئة وما فيها من مخاضات في هذه المجالات. وأعتقد هذه واحدة من الأسلحة اللي ممكن الأديب يوصل بها الغرب من خلال لغته، ولكن يكتب باللغة البديلة. لأن أنت ما تقدر تفرض، ما تستطيع تفرض على الإنجليزي أن يقرأ لك بالعربية إذا لم تصل له في لغته الأم. وراء هذه القضية إذا اجى نص محكم بموضوع رائع ومدهش، أعتقد القارئ الإنجليزي سيبحث عن اللغة الأم. ليه؟ أنا يعني قلت لك في البداية أنه اللغة فيها روح، الروح المخبوءة ما وراء الكلام وليست الترجمة الحرفية. أعتقد إحنا وصلتنا أعمال من ترجمتين، احيانا نميل الى هذه الترجمه. انا قرأ يعني ممكن اقرا كتاب مثلا بترجمتين مختلفتين، ولكن اميل الى ترجمه ابراهيم جبرة هذا الرائع الفلسطيني اللي عاش بالعراق طبعا فتره عظيمه وترجم الكثير من الاعمال، حقيقة كان أمين في النقل. هي رغم أنه يقولون أنه الترجمة خيانة، وفعلا هي خيانة. خيانة للمعاني الجمالية، خيانة للمعاني الجمالية. إن زدت فهي خيانة، وإن قصت فهي خيانة. ولكن الروح الحقيقية للنص تكون إذا كان الكاتب كتبها في اللغة نفسها. يعني احنا عندنا محسن الرملي مثلا كاتب شهير يكتب في الإسبانية،
نعيم عبد المهلهل ترجمت أعماله ويكتب في الألمانية. أنعام كتجي هي مقيمة في فرنسا ولكن أيضا تكتب بالفرنسي. كثيرين صحيح. كثيرين من قائمة كبيرة، وأيضا كتاب سوريين، وأيضا الكتاب المغاربة يكتبون في الفرنسية الآن. طاهر بن جلون وغير طاهر بن جلون حقيقة حتى بمصر، المشهد. يعني حتى بمصر نحن مثلا بنشوف يعني ترجمات علاء الأسواني، نعم، نوال السعداوي، يوسف زيدان، طه حسين قبل طه حسين كان نجيب محفوظ طه حسين، كثيرين. إذا ليست المشكلة فقط أمل دنقل، ليست فقط الجوهر والموضوع. أنا باعتقادي دكتور، نعم، أنا لما حكيت على موضوع التاريخ كي نصل لنتيجة أن المنظومة تحتاج إلى إعادة. كنا نعم. كما كانت الدولة. دكتور هذا ضربا من الخيال. لا ضربا من الخيال الآن. لا مش يعني مش من الخيال، نعم. مش من الخيال. احنا البون شاسع ما بيننا وبينهم. يفترض أنه نبحث عن آليات جديدة بالضبط. ولكن عندما في فكر هذا التلميح يعني يرمينا في منطقة كون إمبراطورية مثلما كانت في الأندلس، ثم تحدث بعدها عن ما تريد أن تصدره. ودي مسألة في الأول يا دكتور كده يعني في بلدان صغيرة في العالم النجاح، اللغة الأقوى هي لغة النجاح. المسيطرة كانت الدولة العربية مسيطرة على أنه ونقلت ثقافتها. الأدوات لم تتمكن لدينا الآن. الأدوات، القدرات هي يعني حتى الطباعة والترويج والفضاء الآن يسيطر على الغرب. طب احنا عندنا حاجة قوية قوي مش موجودة عند أي بلد أو أي مجتمع غربي أو كاتب غربي. احنا النهاردة بما ان الهيمنة هي للدول الأوروبية والهيمنة هي للغة الأجنبية، أصبحنا نحن نقرأ أكثر لهم ونعرف أكثر وملمين أكثر بالملامح الشخصية والملامح المجتمعية لتلك البلدان. النهاردة لو في كاتب عربي واحد قادر ان هو يوصل الصورة الخفية للبلدان العربية، احنا النهاردة في مفاهيم مغلوطة كتير قوي عن البلدان العربية والثقافات العربية والمجتمعات العربية في بلاد الغرب. النهاردة تلك البلاد الغربية تريد بالتأكيد أن تطلع وتعرف عن مجتمعاتنا العربية. ما هو المشكلة يا دي أحمد نقطة لوحدها لو اشتغلنا عليها الكتاب المشكلة يا أستاذ فراس، خد معاك السؤال ده وجاوب عليه بالمرة. يعني تكملة لكلام أحمد، المشكلة في المنطقة العربية أن من يجتهد محاولا توصيل بعض الأفكار وتصحيح بعض الأفكار العربية وينقلها إلى الغرب ينطلق من منظور حقوقي وكأنه راح يخاطب اليونيسيف واليونسكو وما إلى ذلك، فيسقط بعض المشاكل المجتمعية داخل عباءة الأدب ويصدرها، فيصبح هو الفائز الوحيد، ياخد جايزة الجرأة، ياخد جايزة البحث عن حقوق الإنسان وما إلى ذلك. لكن خدمة الأدب، يعني ويليام شكسبير ما المشكلة التي طرحها ويليام شكسبير في حياته حتى نتحدث 200 سنة عن أعماله؟ أدب خالص تماما يصلح لكل العصور، لم يأتي بمشكلة يعني مريرة في المجتمع. أعتقد أنه هذه الجزئية ربما قد تكون موجودة، ولكن بصفتها العامة غير موجودة. إذا لاحظنا مثلا أحدث روائي جزائري واسيني الأعرج يستنهض التاريخ ويحاور مثلا في أحد رواياته ألف ليلة وليلة. تمام، ماشي، تمام، ماشي. أمين معلوف مثلا يستنهض التاريخ. احنا طبعا كلامنا خالي من التعميم علشان لا انا عشان كمان اقول لك انه نحن لا نعمم، ولكن قد هذا حرف تحقيق يعني ممكن يكون موجود، ممكن لا، ولكن نحن خلينا نتكلم عن التجارب الناجحة البراقة وناخذها نموذج كي يحتذى بها ويحتذي بها الآخرون. الحقيقة مثلا لما برجع للتاريخ أنا إنه ب 1702 على ما أعتقد أدخلت أول مطبعة إلى حلب، المطبعة المارونية، ونقلت فيما بعد إلى لبنان. شوف التطور التاريخي. تقلى شمعون مثلا أتوا
أتوا إلى مصر وأسسوا الأهرام. تقلب بشارة تقلب أسسوا الأهرام. فكان الوضع آنذاك، رغم أنه كان في يعني دولة عثمانية وإلى آخره، ولكن في مصر كانت بلد حضارية أيام الخديوي وإلى الآن طبعا يعني، وأنا متعصب لمصر على فكرة. ما هو في وجود الفرنسيين ثم في وجود الإنجليز ماشي، بس ولكن هناك كانت مساحات للحرية مثل ما عم بتفضل الأستاذ. إذا بنلاحظ مثلا نحن طبائع الاستبداد لعبد الرحمن الكواكبي الذي أتى أيضا من سوريا ومن حلب وألفه، واليوم بنشوفه مرجع إلى بتشوف أنت مثلا ابن سينا، الفارابي، الرازي، كل مؤلفاتهم هدول اخذين الغرب ومستفيدين منها. طيب اليوم انا اذا اخذت مؤلفي او انا الفت كتاب سواء بالفرنسيه بالانجليزيه بالاسبانيه واستفاد منه غيري، هل اكون انا مجحف بحق امتي؟ لا بالتاكيد لا. هلا مثلا نحن بنشوف امين معلوف يكتب بالفرنسيه ويترجم من الفرنسيه الى العربيه، هل هذا غلط؟ لا خلص، لانه هو حكى تجربته بعد الحرب العالميه، بعد الحرب اللبنانيه 75 وانتقاله الى فرنسا، خلص اصبح هو جزء من التركيبه الفرنكوفونيه، وبدا يفكر وياكل ويشرب وينام ويحلم بالفرنسيه. كيف اطلب منه ان يكتب بالعربيه؟ يعني من 75 لليوم نحن يعني عمر، هي اجيال متعاقبه، أجيال. فاصبحت حياته هو يعني كلها فرانكوفون. فحتى الكتاب الذين يكتبون بالانجليزيه والعربيه احيانا نتاجاتهم بالانجليزيه اقوى من العربيه. يعني جبرة مثلا شاعر وروائي وعمل، اعتقد عمل مع الروائي السعودي كاتب مدن الملح، عمل تجربه جميله جدا، ولكن بالإنجليزية كان أقوى. سؤال أخير بقى، لأنه وقت الفقرة دي يعني أوشك على الانتهاء. هل بجانب ما يبدعه المبدعون في مجال الأدب العرب الذين يكتبون باللغات الأجنبية بشكل عام، هل مفهوم الصورة الحديثة عبر الشاشات والتلفزيونات والإنترنت وما إلى ذلك يعني أدى إلى ربما تراجع هذا الدور، والصورة تكفي تنقل الحدث في لحظة تعرف بعض الشعوب على شعوب أخرى في لحظة أيضا، فأصبح هناك خمول وكسل في أدوات التوصيل السابقة، منها الأدب الذي يكتب بلغات إلى لا، أنا أعتقد أستاذ أحمد كل عناصر الإبهار الآن والدهشة من خلال هذه التقنيات الحديثة هي تعتمد على الثيمة الأساسية، والثيمة الأساسية هي حالة المبدع وتجليات المبدع بنفس اللحظة. أنا أعتقد هي الموضوع المهم، وتدخل يعني تقنيات الكتابة والتكنيك العالي بالكتابة. العلة أعتقد تكمن في جرأة الموضوع اللي يطرح وفي أهميته. أعطيك مثال، عندنا كاتب شاب اسمه أحمد السعداوي الآن أخذ جائزة البوكر، هذا كتب عن الجريمة الأمريكية في العراق، عن الجرائم الأمريكية في العراق، من سجن أبو غريب وما تلاها من جرائم، في روايته فرانكشتاين في بغداد. والحقيقة الآن مثلت في فيلم ضخم في إنجلترا، والعمل لأنه هنا الفرق، الغرب يأخذ المواضيع الصادمة الجريئة، ولكن في منطقتنا العربية برضو احنا في مشكلة في الوطن العربي، القدرة في التوصيل، الحروب تزعر الهواء مباشرة. نعم، احنا ماذا تكتب بعد ان ترى طفل يموت؟ انت تاخذ ما وراء هذه الصورة، منزل يتفجر. الابداع بدي اوصل استاذ العديد، الابداع ما وراء هذه الصورة التقليدية اللي تشوفها. احنا نبحث ما وراء الصورة، فالكاتب المبدع وتجلى فعلا في خلال يعني في هذا العمل بالذات، هو كان في وصف يعني عام للظروف المجتمعية ولحال البلد ولحال العراق نتيجة لما يحدث ويتم في العراق من جثث لأطفال، من مباني متهدمة، من تعذيب وأثارات نفسية. وخلاصة هذا القول أستاذ محمد، المجتمعية المنتشرة فعلا. احنا نبحث عن كاتب
يبحث عن مواضيع غير مطروقة وفيها جرأة وفيها قدرة على التوصيل إلى البلدان الأخرى. أنا ممكن في بس لغات أخرى. بس أختم أنه أنا قلت أنه السوريان ترجموا إلى اليونانية. اليوم نحن مع التقدم وسيطرة الإنجليزية على كوكب الأرض، أنا برأيي أنه اليوم المترجم الآلي لجوجل ولو كان متخلف إلى حد ما في نقله ميت ترجمة ميتة. لا تمتلك أنا الروح. أنا ترجمة الروح فيها، هذا لا يمتلك الروح، ترجمة حرفية. أنا أعتقد أن المستقبل للتكنولوجيا، ويعني للأسف أن نحن جيل تربينا على كتب وتربينا على الترجمة اليدوية، فأعتقد أن المستقبل الكلمة للصورة، للسوشيال ميديا بالتأكيد. أعمال ديستويفسكي منو اللي ترجمها بأمينه؟ هو اللي هو سامي دروبي لحد الآن لم يضاهي أحد لأنه يمتلك الروح. ولكن خلينا نكون واقعيين. نحن اليوم التكنولوجيا هي المسيطرة حتى على اللغة. هو الدكتور يعني أستاذ فراس يعني عايز بس يقول إن التكنولوجيا النهاردة هتساعد وهتكون هي أحد العوامل المساعدة. هتلغي دور المترجمين وحتلغي وظائف عديدة. أنا أخالفك الرأي هذا، وأنا أيضا أتفق معك دكتور رياض. أنا دائما ربما تحقق أو لا ستتحقق، لأنه نحن اليوم إذا بنلاحظ يعني كل المؤشرات الموجودة يعني اللي بيتابع التطور التكنولوجي وشو عم بيصير بالعالم، يعني ما بعرف يعني قد نفقد صفة المحاور وقد تفقد صفة المذيع من خلال وقد نلتقي ثانية ونشوف ايه اللي هيحصل في المسألة دي ان شاء الله. كلمة أحبك في لسان نزار قباني زي شاعر آخر. لا الحرارة والدفء تمتع. عشان وقت الفنان المخرج السوري دكتور رياض الإسماعيلي الأكاديمي والإعلامي العراقي. أشكرك شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لحضراتكم. شكرا لكم. شكرا. بعد الفاصل مشاهدينا متواصلين مع حضراتكم.